عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين، تكونوا بألف صحة وانتم تفرجوا في هذا الفيديو، امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، الصلاة والسلام على خير الانام. البنات، كما كنتوا تشوفوا عندي لوبيا مشطوح، عندي لوبيا هجواز اكثر من رائع. البنات، فوروها ولا غلوها كيما تحبوا، ونبداو على بركة الله في تحضير الوصفة تاعنا. نفورها ولا تغلوها كيما تحبوا، نحو لها برك هادوما les tiges. شوية تاع اللحم المفروم، ندير له شوية ملح، فلفل اسود، كركم، زنجبيل، كزبر، راس الحانوت، تابل الدجاج. نضيف الصفار تاع البيض، نزيد شوية تاع الخبز مرحي، نعجنو البنات ونديرو كويرات باش نقليهم. نديرهم كويرات، نديروه كويرات البنات عادي هكذا، ها هكذا des boulettes. عندي مقلة ندير فيها شوية تاع الزيت، بسم الله. شوفوا مقلة البنات اللي ما تلصقش، باش نقلي les boulettes ديالي. نحط les boulettes تاعي نقليهم، نروح نقليهم ونعاود نولي. هاي بعد ما نحيت اللحم، بعد ما تقلى لي البنات، نضيف البصل ديالي باش نزيد نقليها. هاي نزيد لها البنات طماطم مصبره باش نقليها معاهم. نروح نقليها باش نحلها l'acidité. واني رحيت البنات زوج حبات طماطم كبيرة. بعد ما قليت البصل تاعي، ندير اللوبيا تاعي باش تتقلى وتشرب لي الدرسه. دوك نبدا البنات ندير لها تانيت les épices. ندير لها شوية ملح باش ما تجيني سامطه، فلفل اسود، نزيد لها الثوم البنات، كروية، فلفل عكري. نديها نقليها ونعاود. جابين ندخلهم في كامل الاكلات على جال فوائدهم الصحية. Très bien. نضيف لها الطماطم، رحيت لها جوج حبات طماطم. نزيد نكمل نقليها باش نخليها l'acidité. البنات، نضيف لها شوية تاع الماء، ما تكثروش، باش طيب لنا اللوبيا تاعنا. نقص لها النار ونعاود نرد les boulettes لداخل تاع اللحم يطيبوا معاهم. نرد les boulettes تاع اللحم لداخل البنات، نقص لها النار ونخليها طيب عقل عقلها، ولا خصها شوية ما معليش نزيد لها شوية. نهاية الفيديو، هاوليك الدواز تاعنا تاع لوبيا ماشطو بكريات اللحم. البنات، نزيدو له رشه برك من فوق تاع زيت الزيتون كيما درت انا. اللي يحب يديرها، اللي يحب ما يديرهاش، هذا اختياري. هاي الصورة تعبر على نفسها، يجي شهي مع مطلوع ولا كثر. الله الله، باش نقول لكم البنات، قدمته مع عصير شربات تاع التشينه والقارص. اللي يحب الوصفة يكتب لي في les commentaires. تهلاو لي البنات في روحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام. بنات، شلاضه طبسي فريت، نعمه كريم. تهلاو لي في روحتكم، سلام.